فردوس. انا جيت مع خويا et il veut rencontrer une fille marocaine. فين هي فردوس؟ جيت انا وخويا. انا اللي خديت les tickets ديالكم. و وهو خلاكم شكل حدا بنت اخرى؟ لا، انا اللي قلتها ليه. انا قلت له جلس بوحدك. فاش كنكونوا جالسين مع بعضياتنا دائما كيحسب ليهم حنايا ensemble. كل واحد باغي يدبر على راسو. ما تجلس حدايا، ما نجلس حداك. صافي. سير اخويا جلس ليه، خلينا انا هنا صافي. ما تعرف الوقت شنو تجيك هاك. و surtout pour tout. دابا هو جاي كيقلب على بنت هنايا. ما عرفش اصلا، انا اللي خديت، وانا فاش كنا جايين في الطوموبيل كنشوف بيتك و en fait essayer d'aborder une fille ولا شي حاجه. يلا البنات، يلا البنات، ارا ليا. ودابا هيا كاينه وحده هنا، نعطوها لي هاي. ودابا انت درتي هادشي كامل، واش كتسحابي spectacle ديالنا Tinder؟ ديما انا grande fan ديالكم صراحه. Déjà. كتثبت فينا، كتثبت فينا. تبتينا تبتينا. Donc فاش déjà كنتو جيتو ل Paris و j'ai pas pu ناخذ des tickets وداكشي ديال la dernière tournée. اي خوك فين هو؟ ميرسي، ولكن خوك فين هو؟ فين هو؟ فين هو؟ ليه؟ فين هو؟ فين هو؟ زيدك ايوب، فين هو؟ فين هو أيوب؟ وجالس حدا بزاف ديال البنات. الي ايوب. الي ايوب. ايوب. برافو ايوب. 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 العرندس. ايوب. برافو ليك، شرفتيني ايوب، تانا ايوب. وهاتي كنتي باغا une fille، هما بزاف les filles، mille filles. مختار كيما بغيتي ايوب، يلا. نشكرك على هاد لا، الدنيا هانيه. التفاته. الدنيا هانيه. المهم حنا مرة مرة نرجعوا عندنا، نقول لي مطرح، مرة مرة نقول لي مطرح. واش اللي من الله يصلي وراك مطرح. صافي، كوني هانيه، خوك على حسابنا غيمشي من هنا ناضي. انت mariée ولا باقي؟ باقا. دراري فين هما؟ فينا. دراري ها حداك شي تما شي حاجة ولا والو؟ ما شفتيش؟ مرة مرة نشعلوا لك الضوء، شوفي. مرة مرة شعلوا لها الضوء صافي. والله الا مسطين. مرحبا. مازال كنسلف بيه الناس. كذاب خطير. هذا قال لك يوسف الى وديع، واش عقلتي؟ شوف واش عقلتي. كنتي كتقرا معايا اييه في الابتدائي، كنت كذبت عليك، قلت لك انا لقيت رجل قزام من السنة. اييه والله الا بصح، كان كيقرا معايا في الرابع. هذا واحد الدري كان كذاب، والله الا كان كذاب. والله كان قال لي راه لقيت واحد الراجل من السنافير، ديما كنبغي نمشي معاه للدار، نقول له وري ليا. واحد النهار جيتي معايا حتى لدار، مشيت باش نوري ليك. ذاك النهار كانت الشتا بزاف، طلعت للدار وخليتك كتسنى في الشتا كتصب عليك وطلعت. وتتا وديع، وتتا وديع اللي جاي يديرها بك تتا، الله يهديك. وتابع قاسم، باغي يشوف قاسم. هذه ديال الشتا والله ما عقلت عليها، ولكن عاقل على القاسم. راه كذاب. ولكن يديرها، راه كذاب. يديرها. فين هو؟ فين هو؟ نعقل عليه بوجهه. يوسف. اييه والله الا كبرت يا الكذاب، والله الا كبر. كذاب كذاب. وتبارك الله مشيتي في الكذوب مزيان. من عرفك الكذاب فين وصلتي؟ خاصني نعرف هذا الكذاب. شوف والله غنخرجوا منها غنتبعوك حتى للدار، تبع الكذاب حتى لباب الدار. ودابا اخويا فضحتيني مع هادو اللي حدايا بلا ما تفضحني مع اللي اللور. شي وحدين كاذب عليهم وبغيتهم شي يعيقوا. بغيت نعرف دابا فين وصلتي بهذا الكذوب؟ واه دابا خدام بالكذوب نيت. والله ما قول لي الخدمة، الله يعطيك. والصراحة اخويا الخدمة ما نقولش لك فين، ولكن راه درنا به الدار. اشنو؟ درنا به الدار، درنا به الطوموبيل، درنا به كل شيء، ومازال كنسلف به الناس. كذاب خطير. تصفيقات عليه، تصفيقات. الله يعطيك. دابا شنو هو الفرق ما بين المغرب و le Maroc؟ لا. قول شنو هو la différence ما بين المغرب و le Maroc؟ وراه la différence هي الفرق. لا، كاين فرق ما بين la différence والفرق. وشنو هو هذا الفرق؟ هو الفقر. ولكن الفقر هو الفرق. ولكن شوف وديع، ولكن خاصك تعرف ان راه قال لك من هنا ل 2030 ما غيبقى حتى فقير. حيت غيقتلوا الفقراء كاملين. وديع، وديع. سيف ما غيبقاوش. وديع، شي ديال le Maroc والمغرب خليني انا نتكلف به، انت اسكت. ياك. كتخسرها، اسكت. يلا سير. دابا في le Maroc كتلقى بنادم عايش مزيان، في المغرب مزيان من اللي باقي عايش. وديع، دابا شنو؟ في le Maroc كتلقى بنادم عارف شنو باغي من الحياه، في المغرب ما عارفش الحياة اش باغا منه. في le Maroc كتلقى l'archi-millionnaire، l'archi-milliardaire. يلا، شنو كاين في المغرب؟ يلا دوي. باغي تحصلني؟ شنو كاين في المغرب؟ يلا. في المغرب كاين l'archi 1000 ريال، archi شويه، archi بويسه. ودي ودي. كيفاش زعما انت زعما ها؟ اش اش اش؟ زعما انت ما اسي واس. archi. وتاشي. تريح. تريح والله تتريح. تريح. كيفاش زعما انت ها؟ ها؟ كيفاش؟